السلام عليكم، صحة فطوركم، اهلا ومرحبا بالجميع. المملكة ترحب بكم. les promotions toujours disponibles، بروتين كيراتين toujours حاضر ناضر حتى النهار التالي. حنا معاكم حتى التالي، promotion نكملوها حتى التالي، ماشي غير يتقدم la fin نبدو اسعار، لا، حنا حتى للتالي، حتى للتالي. les promotions toujours disponibles. دخلت السلعة في الماكياج، دخلوا les palettes، دخلوا les ricils، les eye-liners، سكايط راكم تعرفوا. طلعوا لنا شوية ال live، شوية partage، خلونا من les commentaires دوك تاع les nounours وقلوبه، خلونا منهم، ديروا لنا commentaires شابين وال partage. السلام، مرحبا بالجميع، صحة فطوركم. اكرام كامي صحة فطورك اختي، ميرانا صحة فطورك، جيدو حبيبه. شحال يدير كيراتين بروتين؟ la dose اختي تبدا من 10 mille وطلع، بيورا ب 10 mille، تبدا ب 20 mille، 30 mille، كيما تبغي نتيا. دوك نلحقكم من la dose. طلعوا لنا غير شوية ال live، نبدو منا من الماكياج ونروحوا للبروتين ونديروا الطنبوله تاعنا اللي يقالعوا لها les clients تاعنا ونكملوا، باش تخلوني انا ثاني نروح نرقد شوية. صاي ايوا بالنسبة les ricils وكاع راهم دخلوا 15 mille، 20 mille، تاع 25 mille هما راه دخلوا. les gloss دخلوا. محل مرابط طريق السيس من طريق البيع كي طالع شوبو. صاي ها ولا بالنمر يدخل اللي تبغوها ولا راه disponible. ricil تاع 20 mille دخل، تاع 25 mille دخل. بارك الله فيك اختي، سلعه magnifique، بارك الله فيك. نتوما تاني عندنا نتوما كلشي. بالنسبة les brosses كاع دخلوا l'original، هضرت عليه ال live اللي فات، نعاود نذكركم. ها هما دوزه تاع اللي كاريدا، والله لا قالوا لي في الدار ما يروحوا بخلوا. هذا يقلعوا والله ما يقلعوا. هادو كاع l'original راهم disponibles. الزارا الاوجين دخلوا 80000، زارا ال deuxième في ال copie 80000، اوجين 100000. ها يلا disponible. زيد بالنسبة زارا homme اللي سقساوني عليها راهي دخلت، راهي disponible. ها يلا l'original زارا homme، ها يلا فيها les modèles كاع. وال femme ثاني دخلت، والتاع ال coffret اللي promotion 160000 ثاني راه disponible. ها هو c'est bon. ها هو زيد اللي بيسقسيك شي حاجة، يلا اللي بيسقسيك شي حاجة partage كنديروها اختي. لا غالب la charge علينا باش نتري لكم. الا انا نكون في la page ولا كنتري بالواحد les super fans، صبروا عليا، اي صبروا عليك. تعرفوني بلي ما نسمحش فيكم. هاد الخطرة غادي نديرها لكم شابه، غادي ما نربحش غير واحد هاد الخطرة، parce que عطينا سيمانه سما نربحوا زوج ولا ثلاثة. صاي غير صبروا معنا. صاي بالنسبة les shampoings راهم دخلوا، دخل l'énergie fruit، دخل الفريكتيس، ها راه الاربال في الجديد، في ال essence، ها هو الاربال في الجديد. هذا شباب بزاف، شباب بزاف هاد الشامبو. C'est bon، ال shampoing كاع disponibles، les déodorants ثاني كذلك كاع راهم disponibles. Gommage ها هو تاع 50 mille، aloe vera 120 mille. 10 mille la dose، هذا راه 10 mille la dose. هاي les protéines كاع راهم disponibles، بروتين كيراتين كاع disponibles. باش نقول لكم déjà انا فتح ما كاش كي نجي. يلا غادي نديرو ال tirage. يربح معنا اليوم ويوي محمد، ال numéro تاعك 59 110، ال numéro تاع ال bon ها هو ويوي محمد. ويوي محمد الف مبروك خويا، ربحت معنا lisseur Braun toujours disponible. هذه تاع طنبول، هذه تاع كل يوم disponible، كل يوم واحد معنا يربح. شي يربح معنا lisseur Braun. يوميا كاين فائز معنا، يوميا كاين واحد نقلشوه ب lisseur يعيد به ان شاء الله. ان شاء الله تربحوا كاع، رانا لحقنا قريب، رانا في 24 lisseur مديناه ومازال décapage كاين disponible، disponible Eco Chic sans sulfate وكاع la gamme تاعها كاع disponible. تي مارسي مازال promotion ما زدناش فيها تاع 30 mille، ها راه كاين الخير تاع 30 mille، ها هو راه disponible. ايطرادو avocat راه كاين كي الشامبو كي l'après، voilà هذا l'après ولا الشامبو، كاين الماسك تاعه تاني، الماسك تاعه تاني كاين صحيت ايدير، ها ولا الماسك تاعه disponible. نهال اسامة لي بارك الله فيك اختي. ايه la gamme Ruby Rose راهي disponible، la gamme Ruby Rose راهي disponible كاع les palettes بصوالحها كاع، هاهي كاع la gamme راهي disponible، هاهي لا بلاصتها باينة كاع disponible. teintures كاين اختي Garnier Excellence، هاهي لا مونفورس Garnier Excellence Laureate تاي شابه بزاف. شروط مسابقة اختي تشري 1000 دينار على المملكة تشاركي معنا. السلام ورحمة الله، ça va لاباس؟ les parfums كاع disponibles 50، كاع راهم disponibles 50 mille، كاع 50 mille. C'est bon، les lisseurs راهم disponibles، l'appareil تاع points noirs راهي disponible 170 الف ماشي 200 الف، هاي promotion 170 الف هادي. يلا 170 الف اللي باغي دير nettoyage de peau 170 الف، 170 الف. les lisseurs ها ولا lisseur اللي تربحوا معنا في طنبوله يوميا، ها ولا شحال يدير prix تاعها راكم تشوفوا، ها راكم تشوفوا. يلا les séchoirs disponibles، فابا سمحونا الحانوت شوية مقلوب، لا غالب راكم تعرفوا، راكم تجوا المحل وتشوفوا الجمهور اللي يبغي المملكة راكم تشوفوه كيجي، لا غالب. بالنسبة لواحد الظاهرة اللي راهي خلعتنا هي في رمضان وراهي كاينه خيانة يا خوتي، اقسم لكم بالله لا في رمضان راهي كاينه خيانة، كل يوم نشدوا 3 4 ناس بلا اللي نقلبوهم بالكاميرا نفضحوهم، كاين نديروا لهم والله لا bizarre، والله لا bizarre. الله يهديكم، هذا ما نقول لكم الله يهديكم. انا بروحي mais راك تخون لي، راك تدي لي rouge à lèvres تاع 10000، راك تدس لي، راك تدس لي خويا، وانا نوقف لك، انا نوقف لك. يقولوا لك الجنة بسبب، نقول لك لا خويا لا ما نسمحش، parce que هذا خوني كيما نقولوا ذبحني. والله لا bizarre، والله لا خلعتونا، والله لا. الله يهديكم، هذا ما نقول لكم، الله يهديكم. المهم اللي نقبضوه ما نرحموش وصاي، اللي نقبضوه ما نرحموش. راه كاين الله يبارك كما قال له الجوارين في كل قنت، الجوارين اللهم بارك في كل قنت، كاع قنوته فيهم جوارين. كي يقضبوك جوارين خويا ما نرحموكش صاي. هاد الخطرة اللي كيضبوك جوارين سمحت وليد غير نرد التصاوير. كاين les clients اللي نعرفوهم جيبوهم، كاين اللي باذن الله نفضحوهم، غادي نولو نكشفو. C'est bon، ما تلومونيش الجمهور تاعي، ما تلومونيش كي نكشف لنا بنادم، ما تقوليش على تكشف فيه وستراه منا، ما نسترش انا كيما هو ما خدعني انا ما نسترش. خاطر اللي عاد خدعتني خيانة كلشي، parce que لا ماشي في وجهي دروك هاد الحاجة جيت طلبتني فيها رديتك ولا في داري جيت تديها. اقسم لكم بالله ليلة 27 اخوتي ما نزيد عليكم الا قضبنا. مرحبا بك اختي mon mari، هذه اللي دايرة mon mari مافي، مرحبا بك اختي. C'est bon، parce que اللي جينا هكا في ال visage مرحبا به، بصح اللي خونا والله ما نرحمه، قسما بالله نكشفكم، غادي نكشفكم وكيما بغيتو. مرحبا بالجميع. المهم toujours نهضروا في الصحن، عندي les clients تاعي الله يبارك في دار نعقل على وجوههم. مرحبا بالجميع. Les promotions toujours disponibles، طنبولات disponibles، كلشي راه حاضر. Les protéines يبداو من 10000 وطلع، من 10000 وانت رد شعرك هاك. صحة فطوركم كاع. الهاتف تاعنا 07 77 51 25 51. L'adresse تاعنا مرابا طريق 6 من طريق البيره كي طالعه la crèche، انا حدا البلدية، حدا la crèche تاع البلدية. الله يهديهم الناس ولات ما تخافش ربي، والله ما ولاو يخافوا ربي. Déjà انا نشوفوا برا راكم تشوفوا شرح كاين. الناس ما ولاش تخاف ربي. شو والله حنا تاني غادي نولو نكشفو، الله غالب، ستر ستر ستر، الله غالب، نولو نكشفو، نولو نكشفو. شوابين كبار صغار، نوريكم تنخلعوا، نوريكم واحد الصوالح قسما بالله تنخلعوا. كاميرا شحال نقضبوا بها والله تنخلعوا. ما تصدق في دار رمضان، نصدقوا حنا، ماشي نجي نقول لك اختي غادي نصدق، انا ماشي من الناس هادو اللي ما يديروا اللي خاصة اللي منا، لا انا كي نصدق اختي ما نجيش نقول لك اللي كنتيا غادي نصدق، نعرف كي نصدق ونعرف كي ندير. شامبو فينيس disponible اختي. قالت لك الله يعاونك ويعجبني ال live تاعكم، بارك الله فيك اختي، بارك الله فيك، parce que ال live تاعي ما نزيد فيه ما نكثر فيه ما ندير plus ما ندير moins، ما ندخل في les détails، ما ندخل في ديار الناس ما والو. انا نهضر الهضرة اللي كاينه، عندي بضاعة نقول لكم بضاعة promotion السعر تاعها هذاك هو الصح، هذا ما كان. مرحبا كاين توصيل اختي، نهار الجمعة نحلو باذن الله مور 3 حتى لل7، ونعاودو نحلو في الليل ان شاء الله بالجمعة. نحلو الجمعة اختي، نحلو الجمعة. قالت لي الله يبارك الحانوت في القمه، خويا قال لي الله يبارك الحانوت في القمه، بارك الله فيك، نتوما اللي رديتونا في القمه. بكري كنت نصفق، ماكش عاقلة انت عليا، سير ما تعقلينيش، كنت نصفق ونطبل يا حسرة. ربي يوفقك، بارك الله فيك اختي، بارك الله فيكم. Bien sûr والله عيو اختي، عيو عيو. انا exemple حاجة في بلاصة ما ندي فيها غرام دراهم نقص منها ويزيدو يخونوك، يزيدو يخونوك، تخيلها في بلاصتي. ريبونديت عليك اختي، انت ما سمعتينيش، قلت لي راهي دايرة هاد الفيسبوك هادي، قلت لك مرحبا بك اختي، ماشي في ال live، تقوليها ليش في ال live، روحي مرحبا بك المحل، سقسي عليا اختي وروحي مرحبا بك. كونوا حالين اختي، واه معاملة top وسلعه top، بارك الله فيك. كلشي كاين، كلشي تشوفي اختي. اللي يديروا هذوك الصوالح هذوك وحدهم حبيبي. parfum original disponible اختي. الجمعة نحلو مور الجمعة، مور 3، مور 3. مرحبا بالجميع، السلعة وريتها لكم اللي ما تفرجش ال live يولي من الأول، les promotions les photos كل يوم انا نديرو، اللي بي يشوف les promotions اللي كاين، البضاعة اللي كاينة كل يوم راه كاين les photos. مرحبا بالجميع، الهاتف تاعنا 07 77 51 25 51، وصحة صحوركم والله يهديكم، والله يهديكم، هذا ما كان، ونموت عليكم كاع.